سلام. اليوم جبت لكم لا ريسيت تاع لي سابلي دي. وصفه ساهله ماهله في لا بريباراسيون وحتى لي زانغريديون تاعها سامبل. كنت انا خدمتها وحطيتها في البلوك تاعي صافي بليزيور زاني، مي لا فورم كانت شويه كبيره على هذه. تصلح في لي زانيفرسير تنوعوها بنيمبورط كيل كولور تكون عندكم، اي سينون السابع بلو بور لو غارسون و روز بور لا في. نرفد 2 ملاعق تاع السكر غلاس يكونوا شويه بومبي، و2 ملاعق تاع لا مارغرين رامولي تكون بهذا الحجم، و2 ملاعق تاع الزيت، لاغوم دو فاني، حبه تاع البيض، اون بانسي دو سال ولا فارين 200 غرام. وبور لا ديكوراسيون نحتاجو لا باتا سكر بلونش. انا رفدت هذه باسكو اوبليجاوها علينا في المسابقه. ونحتاجو تانيك لا باتا غلاسي ولا الشوكولا يكون نوار ولا اولي ولا كونفيتور ولا العسل باش نكوليوهم مع الصابلي. ايا نبديو لا بريباراسيون تاع لا بات ديريكتومون. نخلطو كامل لي زانغريديون ابار لا فارين، نخلطوهم غير بلا فورشات هكذا بيدينا سي سوفيزون. و ابري نزيد نغربل عليهم لا فارين. دو كامل لي زانغريديون دو توت فاصون نكتبهم لكم في صندوق الوصف. وكي نطمو لا بات تشكل لنا هكذا اون بول، نحلوها اونتر دو ساشي بروبر بالغولو ا باتيسري. الارتفاع تاعها يكون 2 ملم جوسكا 3. وهذا هو لومبورط بياس اللي انا استعملت في هاد لي سابلي، فيه 1 سنتيمتر ادمي في كل ضلع صغيور باش يجيونا دي بوشي. نقطعوا به هكذا لاباط تاعنا ونعاودوا نطموها ونكملوا ونحطوه في بلاطو وندخلوه يطيب 15 مينوت على 180 دوغري. اونتر طون نمشي نحضر لاباطا سكر تاعي. قسمتها انا على 4 الياتوارمون ولونت كل وحده بلاباط داروم. هذه ديجا تعطيها اللون وتعطيها المذاق. استعملت لا بات داروم تاع الشوينغوم وتاع البنان وتاع لي فريز، والرابعه خليتها نوتر بلونش. وهو دا الصابلي تاعي صايره طايب. هذه هي لا كونتيتي اللي عطاتها لي، اللي عطاوها لي هذوك لي زانغريديون 48 حبه. نخليوه يبرد شويه ونحطو نقطه تاع العسل في وسط كل حبه، ولا تستعملوا لا كونفيتور بصح ما تكثروش. كما انا استعملت لا بوشادوي باش تسهل عليا ما تخرجليش لا كونتيتي كبيره بزاف. ونفوت نقطع لا باتا سكر تاعي بنفس لومبورط بياس اللي استعملناه لا بات صابلي، و تو سامبلومون نحطوها عليها وهي تتكولا بهذاك العسل اللي راه بيناتهم. ولا ريمارك تاع لا باتا سكر كي نابيسيوها نستعملوا المايزينا ماشي لا فارين باش ما تعطيناش لو غو فاد. وهذه هي الوصفه انا اللي شاركت بها في المسابقه تاع الوجدان وربحت. وهذه من 5 جويي وانا نستنى في الكادو باش يعطيوه لنا. صح مازال ما باش هذا الكادو دونك سي بور سا جي ديسيدي باش نحط لكم معليش غير لا ريسيت. كي نكمل كامل الحبات نرفد ان بانسو سبيسيال كويزين يكون بروبر بيان سور، ونفض هذاك لو سوربلو اللي يجينا في الوجه تاع كل حبه. ومن بعد ندوبو الشوكولا نوار تاعنا. انا دوبتها غير في الميكرو اوند كلكو سكوند وعاود خويتها في هاد لا بيبات. لا بيبات ولا مانيش عارف كيش يعيطولها. هي تساعدنا مليح باسكو تخرج لنا غوت غوت، واللي ما عندهاش معليش تستعمل اون اوتر بوش وتزين بها. هاد ليطاب تاع لا باتا سكر تاع الشوكولا سي ان جو دونفون، هي اللي تنجمو تعطيوها للبنيتات يعاونوكم فيها. وإلا كانوا زعما افونسي في لاج 12 13 ينجمو حتى الصابلي مانيبيوليو به ويخدموا لا ريسيت دو ا زد. وهي نورمالمون الحداده تاع لي بوين جو بونس 6 هو لو نومبر ماكسيمال. ما عرفتش انا هذاك اللي فيه 9 كيفاش طاحت لي فراسي وحطيت 9 تاع لي بوين فيه. المهم عندهم ضحكوا عليا على هذاك لو كاري. انفان بغاف هذه هي لا ريسيت تاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله تسيوها الا كانت عندكم كاش مناسبه. ما تنساوش تصوروها وتصيفطوها لي في الانستغرام ولا الفيسبوك، دوك نخليهم لكم في لاباغ دينفو. هنا رحنا حاطينها بهذا الشكل. كنت نلعب انا ورايا ندامينو بيان كو ما نفهموش في هذه اللعبه. ان شاء الله تكون عجبتكم لا ريسيت والى وصفه جديده ان شاء الله.